العطر تسمعه في الشام كالهمس، والذوق كالشوق قبل العين والنمس، باليد تلمس موسيقى تلالؤيا يا للسماع وروح العزف والجرس. خمس على الكف عدد من سوابعها، فالشام تحسب بعد الخمس والحدس، من دونها تفقد الأشياء فطرتها، أما بها نغتني من روعة القبس. لو من حواسك إحداهن قد فقدت، تعوض الشام نقصا من غنى النفس. يحاول المعتدي جهدا ليكتبها، والشام تعطيه نصا خارج الدرس.